الله دونك غنشوفو واحد الفيديو اخرى. دونك هي لا سويت ديال لا فيديو ديال لا فيزيون. غنشوفو لا ميثود الثانيه ديال لا كونكات ديال لا فيزيون. دونك je vous ai dit vous pouvez faire la concaténation. دونك نحاولو نديرو لا كونكاتيناسيون ابري نديرو لو تري باش نحصلو على لو طابلو فيزيوني. دونك لا بروميير دي شوز غنديكلاريو واحد لو طابلو ديالي مثلا تي 1 ياك تي 1 غنعطيه 30 تي 2 مثلا تي 2 ابري نعطيه واحد لاطاي ديالو اللي هي تكون انش ان 1 ابري نختار انش تي 2 نعطيه مثلا واحد لاطاي اللي هي 40 مثلا اولا حتى هي نعطيها 30 ça sera la même chose 30. donc après غنختار واحد لانديس دانكريمونطاسيون اللي غيكون غير واحد. دونك غنختار انديس واحد لقاش في الاول غير ندير غير لا كونكاتيناسيون. دونك ماشي غادي تكون عندي حيت لي دو طابلو يمكن ليا نباركوريهم بان سول انديس فهاد لا ميثود الثانيه سولون البسودو بيان سولون لو كود سورس اللي نكتبو ما محتاجوش دو حيت ماشي كل طابلو يكون كيديبوندي لراسو هادو تيكولابوريو بجوج وكيتصيفطو كيتلصقو في واحد ابري تنتخيو. دونك يمكن لنا نديرو انديس واحد داكور تري بيان. ابري نشوفو شنو ممكن نزيدو افيك لو طون. دونك نحاولو نزيدو في الاول داك طابلو الثالث اللي هو تي 3 تي 3 نعطيو واحد لاطاي كبيره شي شويه ماشي بالضروره 30 زائد 30 ولكن هي راه ولكن هي باش ما تفهموهاش هكا كنديرو مثلا 45 او لا نو سي با مثلا 5 مثلا 46 مثلا داكوغ فوالا. الوغ تو دابور غنحاولو نقراو لي طاي ديالهم. دونك هذا عنده واحد لاطاي ديال انش ان 2. دونك كونترول دو سيز دي دو طاي دو طابلو داكوغ وغادي ندخل وغنكتبهم في دو واي. دونك ندير la taille des deux tableaux. Donc مثلا ندخل هنا نكتب printf مثلا الطاي الاولى هي n1 ونخرج ونسكانيها داكوغ ونسكانيها بالبورسون دي ونعطيها لاطاي ديالها n1 اللي ديجا دخلت. ça sera la même chose pour n2. La même chose pour n2 avec l'adresse de n2. Donc ça, à condition que n1 تكون صغر من واحد أو لا n1 كبر من شوفوا شحال عطينا هنا كبر من 30 n2 صغر من واحد أو لا n2 كبر من 30 تاهي كبر من 30 أو لا n2 كبر من 30 بوان فيرغول داكوغ.
T1 نعطيه واحد لو بورسون دي espace égal نعطيه واحد لو اي هنايا بوان فيرغول scan f غنسكاني l'adresse d'IALI toujours tout d'abord le spécificateur de format. On mettra ici une virgule avec l'adresse d'IL, le tableau. Donc c'est le tableau T1. Ça. Donc ce sera la même chose pour le tableau T2. Sauf que celui-là, ça va aller jusqu'à N2. Là, on aura T2. Là aussi, c'est T2. D'accord? Donc, on procédera directement au traitement. Le traitement, on va accéder au premier tableau. Pour i allant de 0 jusqu'à i inférieur strictement à n1 et directement on va prendre toutes les valeurs. Donc on va prendre les valeurs, donc le t3 de quoi de i, d'accord. Donc déjà pour le T3, on doit créer un nouveau indice. Donc déjà pour le T3, on doit créer un nouveau indice. D'accord? Donc cet indice-là, ce sera l'indice d'incrémentation de plaçage. Et placer lié donc les valeurs. C'est comme challenge donc. Donc il va recevoir le T1 de i. Donc là on a T1 de i. Après for i allant de 0 i inférieur strictement à n1 plus n2 et plus شنو غندير هنا؟ غادي ندير T3 غندير واحد الغلط باش تعرفوني شنو درت. T3 de quoi de i va recevoir T2 ديالو ديالي. داكوغ هانتوما لاحظوا معايا هنا قبل بريسيدامون دخلت للطابلو ديالي اللي فيه لاطاي ان1 اللي هو تي 1. شديت هاد لي فالور هادو تيل كيل سون حطيتهم في طابلو تي 3 دو اي. دونك شاك انديس ou bien chaque case mémoire ديال تي 1 الحمد لله ولات عندي في تي 3 دو اي. يعني تي 3 دو اي ولا بحال واحد لا كوفرتور ديال هاد تي 1 دو اي pour chaque case une par une وحده مع وحده. bien sûr T1 la taille ديالو هي N1 donc T3 ولات la taille ديالو هي T3 ياك. دونك هنا لا طاي دونك هنا الطابلو T3 عامر وهنا جيت حطيت هنايا T2 دو اي بغيت نحطو في T3 دو اي ما يمكنش هاد الفالور ديال T2 دو اي كل كونتوني تحطو في هاد الكونتوني. هاد الكونتوني اللي ديجا بلان عامر بالتي 1. دونك انايا شنو غادي ندير فيه؟ غادي نشدو وغنحط تي 1 تي 2 دو اي غنحطها في اي مي ا كونديسيون غيبدا يحط ليا هادشي هنا حتى ينقص ليا لاطاي ديال ان 1.
دونك غادي نقص ليا لاطاي كامله ديال ان ا مثلا. هادي لاطاي ديال ان ا هي هادي، غادا من هنا حتى لهنا، غنقصها عاد يبدا يستوكي ليا اي. دونك بحال هكا فهمنا. داكوغ. افيشاج de concaténation. شنو هو l'affichage de concaténation؟ afficher for i allant de 0 jusqu'à i inférieur strictement à n1 plus n2 i plus plus. ديجا انا قلت لكم غتولي n1 plus n2 لحقاش انا هنايا دخلت للطابلو ديال ان ا، لقاش انا دخلت براسي خاوي، دخلت بالتيت 3 خاوي ما عنده حتى طاي، دخلنا واخترقنا ان ا. دابا ملي غنبغي نخترق الان 2 راني ما خاويش بالتيت 3، راني هاز معايا ان ا. دونك هي ان ا هازه معايا وتا هي غادي تزادني هنا. واش فهمتوا البلان؟ هنا تيت 3 ما فيه حتى طاي، دخلت فيه في تي ان اللي عنده لاطاي ان ا، اخترقته ولقيت في تي ان ان ا. ولكن هنايا ملي غادي ندخل بالتي 3 عنده واحد لاطاي ان ا، وغنحطها هنا عاد نخترق تي 2 اللي فيه ان 2. باش نمشيو البلان كي داير. دونك كنحاولو نبسطو الامور باش داكشي يبان ساهل. لافيشاج د الكونكاتيناسيون اش غنافيشي ساهل، برينتي ليه شنو؟ برينتي ليه بورسون دي. نستعملو هاد الميثود هادي فيرغول تي 3 دو اي. مغاديش نزيرو شي انديس اخر باش نحافظو على الكونتوني اللي صيفطنا، اون غارد لو ميم كونتوني. داكوغ. دونك غنديرو دابا شويه هاديك ليكزيكيوشن. غندير ليكزيكيوشن ديال هادشي ديالي. دونك run. Voilà, comme vous voyez. Donc N1 ندخلو لاطاي ديالها مثلا فيها 4 و N2 نعطيوها 3. دونك ملي نكونو كندخلو لي فالور ديال T1 مثلا ندخلو فيها 2 1 2 7 والاخرى نديرو فيها مثلا 9 7 4 لا ماشي 4 تعرض 3 مثلا ولا 5. فوالا. دونك ملي تيبغي يكونكاتينيهم ليا كاينه شي ايرور بلاتي 1 2 7 9 7. كاينه واحد لا بيتيت ايرور غنصلحها دابا، نشوفو فين كاين هاد ليرور هادي. نقلبو نشوفو واش كاين شي خطا كيما قلنا. يعني ما كيبان كاين حتى شي خطا، يعني الكود عندي صحيح. ما جو سي با فيان لو بروبليم. نعاودو ماشي مشكل، نعاودو ندخلو دي فالور 12 16 6 لا j'ai fait une petite erreur ici. Donc la taille, je parle bien de la taille. Donc la taille ديال الاول جابريه 4 والاخر هي 5. داكوغ. وندخلوهم هنا 12 16 9 7 الاخر 5 4 8 2 1. Donc la valeur شنو خا. Donc ce que je vois ici نتي affiché ليا 12 5 9. Normalement ce que j'ai écrit a été correct. يعني ما كانش واحد وي. دونك خصني غير نرجع داكشي اللي كتبتو راه صحيح، يعني غير نسيت ما نكتب هاد الميساج. انتر votre tableau ça tableau
داكشي علاش انا ما قلت واقيلا يمكن راه ما خدختش ليا صحيح هادشي. دونك وي فوالا فوالا. دونك هنا نحتاجو مثلا 4 وهنا نحتاجو 3. دونك غندخل 12 بحال هكا، والاخرى تاني تاك تاك. دونك فوالا. دونك تيدخل لي لي فالور كاملين تيكونكاتينيهم. دونك الا شديت هنا 21 15 5 5 4 1 3 5 1 6 4 2 4 تيكونكاتيني. هداكشي اللي خرج ليا قبيلات. وانا مشيت دابا انا شنو دابا انايا عند بالي راني تنشيرشي عند بالي راني تنشيرشي لا فيزيون، يكون فيزيون يعني من صغير لكبير. وانا راني باقي يلاه درت لافيشاج ديال الكونكاتيناسيون بغيت نجرب به. دونك سكو جو تي اون تران دو دافيشي تي كوريكت تي كو لا كونكاتيناسيون، يعني تيشد لي فالور ديال الطابلو الاول و تيلصقهم على الطابلو الثاني سي تو. هادشي اللي كنا كنديرو داكوغ. يمكن لي نافيشي حتى الطابلو الاول و الطابلو الثاني، مي نفضل ندير بعدا لو تريتمون ديال ديال لاخر ديال لا فيزيون. دونك لا فيزيون ساهله، traitement fusion tri. Donc d'abord on va dire le tri. Donc le tri on trie T3 de I. D'accord. Donc T3 de I باش غنتريي نحتاج لواحد الفاريابل. هاد الفاريابل اللي نسميها مثلا T de J. D'accord. نحاول ندخل بعدا بالنسبه ليا نحاول ندخل لا بوكل ديالي اللي هي فور I allant de 0 jusqu'à I inférieur strictement à n a plus n2 plus n2 et plus donc باش غادي يدير لو تري غادي نشد جي نبلاصيها بسميتو نعطيها جي نفيكسيها في اي بلس 1. داكوغ. نحاول ندير واحد لا بوكل اخرى فوا فور جي reçoit I que je vais dire plus 1 حتى J inférieur strictement N1 plus N2 J plus plus. وعاد ندخل هنا غنقول ليه if إلا لقيتي ليا كو T3 de J T3 de J كانت صغار من T3 ديال I ياك من T3 de I. Je vais faire la permute. Donc la permute, j'aurai besoin d'un autre entier ici. Ox. Et je reconnais déjà je peux pas les permuter juste comme ça. Acheter de J, fixer la case suivante. Donc la suivante, tu places la précédente. Et je le trie, reste la suivante, tu considères la précédente. Donc T3, donc l'ox, pardon, ox, on va recevoir T3 DSJ. T3 ديال I ونحط فيها لوكس. دابا انا في هاد الحالة هادي راني انفيرسيت الطابلو تخييت الطابلو ديالي.
داكوغ. في هاد الحالة غادي تخيجو، دونك فين ما غادي يشوف شي فالور صغيرة غادي يقلبها مع الأخرى. فوالا، ابخي غادي ندير لافيشاج ديال الريزولتا. فيجيو votre tableau for i allant de quoi, allant de 0, c'est inférieur strictement à n, 1 plus n2 plus شنو غندير في هاد الحالة؟ printf. D'accord. دونك غنحاول نيكزيكوتي هادشي ديالي دابا. الافيشاج ديال الريزولتا الاخرى نحاولو نافيشيو هنايا اكوتي ديال كونكاتيناسيون، نافيشيو طابلو تي ان مثلا printf. Donc for i allant de 0 jusqu'à i inférieur de 0 jusqu'à i inférieur strictement à n1 i بلس بلس. D'accord. Je vais dire imprinter t1 %2 T1 en fonction de la même chose بالنسبة للآخرين. نمشي T2 نمشي ليه حتى ل N2 ولا غنافيشي T2. دونك كنحاول نعاود نقرا هادشي هذا. كاين شي بوان فيرغول نسيتو هنا بوان فيرغول. فوالا هنا عاوتاني الوغ في الاولى تي 3 برينتف تي 3 هنا خصك تحيد هذا. دونك خصنا نحيدو هذا باش ميبقاش هداك ليغور طالع ليا، واخا مكيشكلش خطر على الكود ديالي مي خصني نحيدو لحقاش حنا مبغيناش نافيشيو لادغيس. دونك لاطاي الاولى نختارو فيها 4، لاطاي الثانية نختارو فيها 3. داكشي يكون صغير باش يجينا هو هذا 9 12. الاخر نختارو فيها 4 3 1. فوالا. دونك ها هو تيقولك الطابلو تي 1 هو 12 5 9 12. ها هو 12 5 9 12. والطابلو الثاني سمحولي ضربني البرد شي شويه هو 4 3 1 4 3 1 هو هذا. ها مافيشي لي هنا فوتر طابلو كونكاتيني. الحمد لله الحمد لله. فوتر طابلو كونكاتيني راه هو تي 1 تلصقوا ليا مع تي 2. فوتر طابلو كونكاتيني
حتى لهنا كيشد ليا الطابلو هذا، تلصقوا ليا مع هذا ما كيدير والو، هو تا 12 4 3 1. مي فوتر طابلو فيزيوني راه كيشد هذا كونكاتيني و تيعاود يرتبو 1 3 4 5 6 12 12. داكوغ، دونك هادي هي لا ميثود الثانيه. كيف ما كتشوفوا نتوما قارنوا ليا الكود ديال ديال هاد لا ميثود هادي، قارنوه ليا مع الاخرى. صراحه الاخرى سهل، دونك الاخرى سهل. هادي كدير لا كونكاتيناسيون، كتشد داك الكونكاتيني كدير ليه لو تري، دوكو الاخرى كتشدهم كتبقى تقارنهم و كتصيفطهم في البلاصه. دونك الا ما فهمتو شي حاجه ليسي موا كومونتير، اي ما تنساوش تدعموا القناه باش يطلع المحتوى ديالها باش يوصل الجديد والمعلومات توصل لكلشي. يلا بسلام عليكم ان شاء الله.